ناس معايا طبعا. last lecture we took the rest of week 1. اخدنا باقي week 1. شرحنا فيه كذا حاجة. اخدنا فيه vocab، اتكلمنا في اللي هي first impression، how to make a first impression or a good first impression، ازاي ان انا اعمل انطباع كويس من المقابلة الاولى. يا ريت يا جماعة اللي فاتح عنده المايك يقفله عشان عامل زن في وداني، عشان انا حاطة السماعة بس. تمام، اللي فاتح المايك عنده يقفله عشان عامل زن في وداني فضلكم. طب اقفل انا يعني؟ طيب انا هقفل انا. جهازي ده فاتح المايك، جهازي ده لو سمحتي شيل المايك عندك. تمام كده. طيب let's go back to our point. المرة اللي فاتت اتكلمنا يا جماعة في first impression. first impression lasts forever، اللي هو ايه؟ قلنا ان اول انطباع يدوم طويلا. ازاي ادي انطباع كويس من اول مرة لاي حد بتعامل معاه، سواء في الشغل او في مقابلة شخصية، either in an interview or at work or someone that you meet for the first time. Okay. طيب we took many vocab in the first impression. اخدنا vocab كذا حاجة، كذا كلمة، يعني كلمات كتير. to impress، ان انا ازاي ادي impression كويس. okay. to impress، to give an impression، to give a personal image about yourself، ان انا ادي صورة كويسة عن نفسي. repeatedly، وصل هي repeatedly، frequently، تكرارا، to do or to say something in a repeated way، يعني in a repeated way or repeatedly يعني بطريقة مكررة. تمام كده. برضو اتكلمنا في ازاي مثلا ارد على الاسئله، ازاي ان انا اعمل الحاجات دي كلها. قلنا respond to answer، elaborate، to clarify، يوضح، to make something clear، to explain. suggestion، a new idea or a different idea said to be done، يعني اقتراح بيتقال ان هو يتعمل. تمام. suggestion. وخدنا طبعا نطق الكلمات ديت. قلنا enrich، to make something rich and valuable، يعني usefree، يعمل عملية إثراء. okay. favorite، preferable، something that you prefer and like a lot، يعني حاجة مفضلة. أخدنا strict، serious character، حد حازم أو صارم. أخدنا tips، attitude، mentality، the way of thinking in life generally، اللي هي المقصود بيها العقلية والتفكير والتوجه العام في الحياة. انت ايه وجهة نظرك في الحياة؟ ان انت تبقى شخص يعني جد قوي وعايز تنجح وعايز تعمل، ولا شخص عادي مش فارق معاك اي حاجة؟ هو ده المقصود بالاتيتيود او التفكير او المنتاليتي العقلية. okay. determine، to make something definite، define something، يعني ان انا اخلي حاجة محددة، ان انا اعرف شيء معين، احدد شيء معين. تمام. طيب sorry. probably قلنا possibly، يعني اللي هو احتمال او امكانيه او حاجه زي كده. okay. to avoid، to skip، يتجنب. to avoid، to skip، يتجنب. to be away from something common or mutual. to be away from something، اللي هي يعني يتجنب شيء معين. common يعني شائع او familiar مثلا. common حاجه مشتركه، حاجه شائعه. familiar. تمام. يعني I can say mutual or familiar. تمام. common ground اللي هي بتبقى الخلفيه المشتركه، اللي هي mutual hobbies، الهوايات المشتركه. field of experience. كنا بنتكلم في الجزئيه ديت، يعني how to make or to find something common between you and the person that you talk to for the first. اول مره الشخص او الشخصيه بتكلم معاها ايا كانت مين، او ايا كان هو مين او هي مين، ان انا الاقي فيه تفكير مشترك. يعني مثلا في field mutual field of experience، يكون في خبره مشتركه. mutual field of profession، يكون في mutual points of view، اللي هي بتبقى وجهات نظر متقاربه او متشابهه. تمام. البوليتكس طبعا قلنا the policy of the country or the other countries، اللي هي السياسه. والريليجن like Islam، believing and faith. قلنا يعني
you have to avoid talking about politics and religion when you talk with someone for the first time or at work. يعني مثلا لما اجي اتكلم مع حد اول مره لازم اتجنب الكلام في السياسه والكلام في الدين، او مثلا في الشغل او في or in the interview في مقابله شخصيه. زي ما قلنا مره فاتت ما ينفعش اتكلم معاك في الدين ولا في السياسه. It's prohibited. ممنوع، not allowed، ممنوع تماما. تمام؟ ده مش صيغه الكلام بتاعها. في الشغل نفس الكلام عشان ما اخسرش حد من زمايلي او حد يكون في مثلا ضغائن او اي حاجه يعني anyway يعني. Okay. Controversial. وصل here controversial means problematic. حاجه بتعمل تعارض، تناقض، في مشكله، في حاجه جدليه. Having opposite viewpoints, having opposite thinking, opposite belief or opposite ideas. Okay. اللي هو التعارض في وجهات النظر مثلا. Salary قلنا the money paid after working every month اللي هو طبعا السالري او المرتب. Marital status قلنا اللي هي social case, married or engaged, single or in a relationship. طبعا we talked about how to pronounce G in between two vowels. لما تكون G between two vowels أو حرفين متحركين the G letter is pronounced as J. لما تكون between two vowels تبقى J. image, manager, vegetables, engaged. في عندي exceptions مثلا زي suggestion. Okay, in this word the first G is J والsecond G is J. يعني كأن عندي مثلا instead of double G I have D double J. كأن في D J J. suggestion. وأخذنا الverb منها اللي هي suggest يقترح. بعد كده اتكلمنا يعني after that we talked about cultural focus on names, the style of the American names or names in the American styles اللي هي ازاي اقول اسم بالامريكان ستايل. قلنا مثلا جورج دبليو بوش هو جورج ووكر بوش، جورج الفيرست نيم وبوش اللاست نيم او الفاميلي نيم، وعندي ووكر هو الميدل نيم. قلنا برضو براد بيت الجزئيه دي برضو فيرست نيم براد وبيت السكند اللي هو الفاميلي نيم او لاست نيم. انجلينا جولي، انجلينا her name first name, جولي the last name. For example me I'm نهلة ناجي سليم. نهلة first name, ناجي the middle name, or I can say محمد. يعني I have نهلة ناجي محمد. Right? نهلة ناجي محمد. I have here ناجي and Muhammad, this is the middle name, and I have Slim last name or family name. That's why we say نهلة سليم for example. Mr. and Mrs. and Ms. Mr. any man, Mrs. married woman لو هي مثلا امرأة متزوجة مثلا. Ms. if you don't know if she's married or not، مش عارف ان دي مثلا متزوجة ولا لا، بنت ولا لا، فبالتالي نقول Ms. اوكي. برضو كان عندنا في الاوفيس اور كان في تطبيق وابلكيشن على situations طبعا خدناه كتير المرة اللي فاتت، وكان في منها حاجات نظرية وعملية. قلنا beer a kind of wine اللي هي البيرة، نسأل الله العافية. undergraduate still a student in faculty اللي هو لسه قبل التخرج. major الفيلد of profession اللي هو التخصص، المقصود بالميجر الفيلد of profession. cause because or because. literature اللي هو the works of art اللي هي الأعمال الأدبية، الأدب such as poetry, novel and drama. البوتري الشعر، النوفل اللي هي القصص، الدراما اللي هي المسرحيات. delicious contact as a noun or contact as a verb هو to communicate. يعني contact as a verb to communicate، و contact as a noun communication هو اتصل أو اتصال. paintings اللي هي ال pictures that are drawn and colored اللي هي الرسومات. address to address someone, to talk to someone. يعني كلمة address ممكن تيجي بمعنى ايميل address اللي هو العنوان البريد الإلكتروني، ممكن تيجي بمعنى عنوان بيتك مثلا your home address. if it is a verb لو هي verb أو فعل to talk to someone, to address someone. عندي to address وعندي الادريسر والادريسي، المتحدث والمخاطب، المخاطب والمخاطب. respect to be polite with someone، ان انت تبقى يعني مهذب. dining hall، الدايننج هول اللي هي wide place for eating، تبقى قاعة طعام يعني أو restaurant. عندي occasion مناسبة، special event either formal or informal أي مناسبة. tutor اللي هو private teacher at home اللي هو مدرس خصوصي يعني بقول عليه tutor.
private teacher who gives private lessons at home. Okay. Phenomena something strange and new happens اللي هي بتبقى ظاهرة غريبة أو ظاهرة جديدة بتحصل. intimate very close and friendly اللي هي بتبقى حاجة حميمية جدا أو حاجة ودودة جدا يعني، أو علاقة حميمية جدا، مثلا two close friends, two close brother and sisters and so on. Okay. وده كان طبعا رابط القاموس اللي احنا قلنا هنشتغل بيه. في رابط قاموس تاني هكتبه لكم دلوقتي برضه هينفعكم قوي، اسمه كامبريدج. هو ده بيديني انجلش وانجلش اربك، يعني بيديني ترجمه انجلش لو انت عايز تختار المعنى الانجلش، وبيديني ترجمه انجلش عربي لو عايز مثلا ترجمه بالعربي، وفي نفس الوقت كمان بيديني عندي ايقونتين، واحده زرقاء واحده حمراء، هشرح لكم دلوقتي ازاي تستخدموه. انا منزلاه عندي دلوقتي على المتصفح. نبدا بسم الله. level 2 lecture 3. طيب عندي في حاجه اسمها كامبريدج ديكشنري www.cambridge ده برضه هينفعكم جدا. dictionary.cambridge. اتمنى بس الناس تشتغل بالحاجات دي. .org لان هي organization، مؤسسه كامبريدج اصلا. تمام. في ناس بعت اسئله كده. تمام. في حكمه بنختار الاسم الاول والثاني بحرف واحد. دكتور احمد عيسى بيسال هل في حكمه؟ طبعا الحكمه لا وحده، هي وجهه النظر. طيب ده منهور بيقولوا ان انا صوتي مقطوع. لو في حد تاني مش سامعني كويس يا جماعه يقول يعني. طيب انا عندي هنا اهوت دكتور احمد، الفكره كلها ان انا لما مثلا اختصر هو بس عشان خاطر هناك عندهم في الامريكان كلتشر يا دكتور احمد، زي ما قلنا قبل كده وهناخدها تاني ان شاء الله قدام شويه معانا في الكورس ده باذن الله. يعني تبقى very polite و very formal و very decent وحاجه كده جميله to call someone with his last name. كنا المره اللي فاتت لو تفتكروا اخدنا فيديو بيتكلم في حاجه زي كده، وقال لك يعني مستر ديفيز، يعني قال لك ممكن تقول مثلا تنتهي باسم الاخير، ما كان هي اسمه هنري ديفيز تقريبا او جون ديفيز، قال لك يعني مستر ديفيز that is the last name it's gonna be more polite and more formal. لو informal وفريندلي انت ممكن تنتهي باسمه الاولاني بالفيرست نيم، يعني مثلا مستر جو، مستر جورج. لو انا مثلا عندي جورج بوش، اوكي، فانا لو انا عايزه ابقى very formal و very decent و مستر بوش، لو يعني if I have if I'm friendly with him وهو او لو هو حد قريب مني قوي من غير لقب هقول جورج على طول. اوكي، دي وجهه النظر يا دكتور احمد. فالميدل نيم يعني مش بيبقى محتاجينه قوي، احنا محتاجين بس لقب العيله the last name or the family name and the first name. يعني فمجرد رايت على حسب انا هاخد اسم الجد هو الميدل نيم اللي هو محمد، فبالتالي ايه بعمل لها ام مثلا، رايت. يعني هكتب جزئيه تاني. الصوت بيقطع. طيب انا كده هشتغل من سماعات اللاب من غير سماعات الهاند فري. الناس كده سامعاني كويس من سماعات اللاب. انا كده شلت السماعه بتاعت الهاند فري. لو سامعيني كويس من سماعات اللاب اشتغل كويس من سماعات اللاب. مستر عبد الله الشتاني ابعت لي كده، قولي كده صوت كويس. وبعد كده اعملي اعاده تحميل واعملي طلب انضمام تاني. مستر عبد الله الشتاني ابعت لي قول لي صوت كويس ولا لا. ما بصي افتحي دكتور اسراء بتقولي اضاءه وحشه عند حضرتك، مش شايفينك. مفيش وحش طبعا دكتور اسراء. بعد في البريك ان شاء الله باذن الله هعدل الاضاءه. في البريك ان شاء الله هعدل الاضاءه. حاضر يعني، بس مش لازم تشوفوني قوي يعني، مفيش وحش. طيب سامعيني كده كويس من سماعات اللاب. طب دكتور اسراء تابعي معايا كده، سامعاني كده من كويس من الهاند فري، لان لو حد واحد بس هو اللي عنده الصوت بيقطع يبقى. طب لا بس الصوت بيقطع، تصدقي الصوت بيقطع. الصوت واضح بس بيقطع. بيقطع يعني بيقطع جامد قوي يعني. بيبقى
يعني في وسط الكلام كده بيروح كلمات محذوفه كده، ما تفهمش حضرتك بتقول ايه. طيب هتكلم بالراحه اكتر وهوضح صوتي اكتر، بس عندي النت عالي جدا، انا عندي النت يعني 30 ميجا يعني. طيب we listen you now. نور flowers from the مرهور دكتور نور. اوكي we listen you now. طيب حاضر. طب عيد يعني جزئيه الفيرست نيم واللاست نيم عشان كان دكتور احمد بيسال فيها. ناجي، محمد، سليم. طبعا في بعد محمد في اسم تاني، بس anyway نهلة، ناجي، محمد، سليم. يعني I have نهلة this is first name اللي هو الاسم الأول first name. I have اللي هو محمد this is middle name. and I have Salim, this is last name or family name. Last name or family name. Okay. طيب كامبريدج ديكشنري بس عايزه اشرحه سريعا كده، اشرح طريقه استخدامه عشان الناس تبقى عارفه هنستخدمه ازاي. بصوا يا جماعه، ده بفتح دلوقتي كامبريدج ديكشنري بيحمل معايا اهوت. بكتب طبعا عنوان اليو ار ال اللي هو www.dictionary.cambridge.org. عندي اهوت انجلش اربك، فلو هكتب مثلا كلمه زي كلمه ايدل مثلا، يعني كلمه ايدل هكتبها تمام. هيبدا يطلع لي ان هو الانجلش مينينج والاربك مينينج اللي هو القدوه او حد بتيجي مع كذا حاجه. مثلا هيجي لي مثلا الانجلش مينينج بتاعها someone that you admire and respect very much اللي هو حد قدوه، حد واخدينه صوره كويسه، معبود الجماهير زي ما بيقولوا يعني. او a picture or object that people pray to as part of their religion هو الوثن والعياذ بالله، اوثان بقى وحاجات بتاعت زمان ديت. خلاص هلاقي عندي ان هو ايقونه يو اس دي اللي هو الامريكان اكسنت، فاجي اسمعها ايدل. لكن اليو كي اللي هي البريتش اكسنت هاجي اسمعها ايدل. احيانا بعض الكلمات بتبقى هي في الامريكان والبريتش، وبعض الكلمات بتختلف. انا كحد بيتاسس في اللغه وبيتعلم محتاج ان انا اعرف حاجه زي كده، دي هتبقى اضافه ليا انا. تمام. اكبر خط شويه عيوني حاضر دكتور اسراء، انا بس بشرح ازاي استخدم الديكشنري. هكبر لك الصفحه حاضر. وبرده الناس تكبر عندها عدسه البروجيكتور دكتور اسراء، يعني انا كده مكبره اخر حاجه لدرجه ان انا مش عارفه اشتغل عليها. تمام. فبكتب كلمه ايدل فوق في الانجلش اربك مينينج اهوت ايدل. تمام. فبيطلع لي المعنى بتاعها بالانجلش وبالاربك، وعندي ايقونه اليو اس هنا هو دي الامريكان اكسنت واليو كي بريتش اكسنت. اللينك اللي كاتبه لكم على dictionary.cambridge.org. اتمنى بس الناس تشتغل معايا في حاجه زي كده. بعد كده ان شاء الله المحاضره الجايه هديكم حاجه تسمعوا منها ليسننج طول الوقت، تديكم الامريكان اكسنت كويس، وهقول لكم على بعض النصائح في الليسننج، بس حد يفكرني حاجه هنسمعها على اليوتيوب عشان الناس تشتغل فيها طول العيد. العيد هيبقى حاجه كويسه وكده، بس يعني نذاكر برضه او مش نذاكر، يعني نستمتع في العيد وناخد لنا ولو كل يوم نص ساعه ليسننج، هيبقى لينا احنا مش لحد تاني، انتم مستفيدين مش انا يعني. تمام. let's go to the site. نبدا بقى week 2. we have the introduction video. في برضه كان في حاجه برضه عايزه اقولها لكم، ان الناس كانت بتقول ان الصوت بسرعه او شغل لكم الفيديو بصوت بطيء شويه. كانت في ناس كانت بتقول ان انا بتكلم بسرعه تقريبا او حاجه.
مش هي المشكله ان انا ايه اشغل لكم برضو اللي هو السبتايتلز بالانجلش عشان الناس تبقى شايفه قدامها في الفيديو. انا كده يعني شغلت لكم السبتايتل ان هم تسمعوا وتشوفوا الكلام قدامكم. حاولت ان انا اخلي برضو الصوت بطيء شويه. تمام. he's gonna make an introduction for week 2. Okay, let's see what's gonna happen. هلاقي الكلام مكتوب على الشاشة يا جماعة. لا قفلت الصوت. I'm very sorry يا جماعة، معلش في حد دخل كان الصوت مش حلو خالص يعني. معلش listen again please. هو يعني in this video شابس في ناس بعتها بتقول الفيديو مش ظاهر. يعني ايه الفيديو مش ظاهر؟ صوت الفيديو فين؟ الفيديو ملوش صوت خالص، مفيش صوت ظاهر. ازاي مفيش صوت خالص؟ لا خالص. متأكدين يا جماعة من الكلام ده؟ ثواني. سامعين كده؟ طب يا جماعه يعني I'm very sorry، هو انا عشان شغلت الصوت وانا حاطه الهاند فري في ودني. طب انتوا كده سامعيني من اللاب كويس؟ مش لازم احط الهاند فري يعني
عشان لو مش لازم احطها خلاص شيلها خالص يعني، بس اهم حاجه الناس تبقى سامعاني من اللاب كويس. ايوه بس منخفض. طب ما منخفض دي بقى انا مش عارفه اعمل فيها ايه بصراحه يعني. هو اصلا السايت ده بتبقى صوت الفيديوهات عليه يعني. طب دكتور اسامه بتقول ان هي سامعاني، بس سامعاني صوتي عالي ولا صوتي منخفض ولا عادي؟ تفرق معايا جدا. تمام سامعاك كويس. طيب اوكي. الفكره كلها يا جماعه ان اصلا السايت منزل الفيديوز صوتها اصلا منخفض، يعني هو صوتها مش منخفض من عندي انا، هي صوتها منخفض من على الويب سايت ذات نفسه. اكيد اللي فتح الويب سايت ووصل له الباسورد بتاعه وبدا ان هو يتعامل، فاكيد عارف ان هو صوت منخفض. انا ذات نفسي لما كنت شغاله عليه كنت لازم احط السماعه عشان اسمع صوت كويس، مش بسمعه يعني كده وخلاص يعني. تمام. بس anyway يعني انا مش عارفه اقول لكم بصراحه، بس نحاول بس نشتغل مع بعض خلاص لحد ما الناس كلها تفتح السايتس عندها. وكده كده الكلام عندنا يعني، كده كده السكريبت بتاع الفيديو عندنا يعني. اوكي. طيب let's listen again يعني just try to listen again. وهيكون عندي الكلام اللي هو بيقوله مكتوب على الشاشة، وبعد كده هبدأ ان انا اشرحه لكم تاني برضو من الكلام السكريبت الموجود يعني. Let's see what did he say or what does he say actually. The script. He said here, hello everybody. طبعا بيحيي الناس. Welcome back to oral communication for EFL. Oral communication اللي هو التواصل الشفوي oral by speaking. To communicate by speaking. This is the meaning of oral communication. Right? For EFL اللي هو English as a foreign language. اللغة الإنجليزية كلغة أجنبية أنا مش متحدث رسمي بيها مثلا. تمام؟ طبعا الكلمات اللي بحط تحتها خط دي هي هكتب معناها بالإنجلش بعد كده أو هشرحها تاني برضو. EFL English as a foreign language. I hope you enjoyed the first unit. طبعا بيقول ان انا اتمنى تكونوا انتوا استمتعتوا بالجزء الاولاني او الفيرست unit اللي هي الويك الاولاني هو week 1 of this course. I hope you have been practicing and using the new words. يعني اتمنى انكم مارستوا واستخدمتوا الكلمات الجديده والفريزز الجديده، التعبيرات الجديده اللي احنا خدناها يعني that we took last time or the first week. In today's unit we are going to talk about something important to everyone no matter who you are. حاجه مهمه لكل الناس بصرف النظر انت مين. Okay. يعني no matter here means it makes no difference. يعني ان هو it's not important. مش مهم انت مين يعني او يعني doesn't make any difference يعني. Okay. This unit is about the people in your life. مين بقى اللي في حياتك؟ your family الأسرة، your friends أصدقاء. how many people are there in your family؟ كم حد في الأسرة عندك أو في الفاميلي؟ do you have any brothers and sisters؟ في أي حد عندك مثلا عندك إخوات ولاد إخوات بنات؟ if you remember last time we talked about that you have to talk briefly about your family, your sisters, your brothers or yourself when you talk with someone for the first time. يعني أتكلم باختصار لما أقابل حد إيه
لاول مره. طيب what is your relationship like with your parents؟ يعني what is your relationship like؟ يعني علاقتك عامله ازاي with your parents اللي هم الfather and mother. who is your best friend؟ مين ال best friend عندك؟ what do you like to do together؟ بتحبوا تعملوا ايه مع بعض؟ these are all important questions. دي كلها بتبقى حاجات مهمه جدا. اوكي. وباي ذا واي النهارده ان شاء الله في اخر جزء في المحاضره هنبدا ان احنا نفتح البوك الامريكان انجلش فايل اللي احنا كنا شغالين منه ليفل 1 واللي اترفع لكل الاورجنايزرز والدكتورز على جروب اللغه الانجليزيه. فاتمنى ان الناس تبدا ان هي تشتغل برده منه، ان احنا نشتغل مش بس كده، لا هدعم بجزء من الكتاب عشان في كتاب حاجات بتتكلم اوريدي عن الفاميلي والفريندز ويبدا ان هو يعمل لي براكتسنج عليهم وعلى الفوناتكس برده. فانا حابه ان انا اشتغل هنا وهنا. اوكي. فالناس تبقى معايا متابعه يعني. These are all important questions and we will talk about these issues. دي كلها أسئلة مهمة وهنتكلم عن كل الايشوز دي. الايشوز دي اللي هي بتبقى الايدياز والتوبكس. تيجي معنا ايدياز افكار او تيجي معنا توبكس مواضيع. اوكي. in this week's culture focus في الاسبوع اللي احنا بنركز فيه دوت على اللي هو week 2 على الثقافة. we will learn about some differences in family and friend relationships in Western countries. هيبدأ إن هو يركز لي على بعض الاختلافات في العلاقات ما بين الأسرة والأصدقاء في ال Western countries اللي هي الدول الغرب. Although there are small differences, everyone around the world wants the same things, a loving family and some friends to have fun and chat with. هو كل اللي بيقوله إن هو على الرغم إن في بعض الاختلافات على الرغم ان في بعض الاختلافات ان كل واحد حواليه يعني في العالم كله بيبقى عايز نفس الحاجات اللي هو بيحبها او بيحبها كل الناس، اللي هي a loving family اسره محبه and some friends بعض الاصدقاء ويكونوا برضه محبين to have fun and chat with، ان انا اقضي معاهم وقت لطيف وان انا اتكلم معاهم وهكذا يعني. دي حاجه يحبها كل حد يعني everyone in the world likes to have something like that. Then we are going to watch several videos. هو بيقول بيعمل في الانترو او في الانترودكشن احنا هنشتغل ازاي في الويك ده، ايه اللي انا هتعرض له. several videos of people talking about the relationships بيتكلموا عن علاقاتهم. We will learn some useful words and phrases to describe our own relationships. يعني جديدة to describe our own relationships عشان اتكلم على علاقاتنا الشخصية. اوكي. هو ده كل اللي هو قاله. Let's go to the next video. طبعا النكست فيديو ده هيكون 6 minutes. my mother is my best friend. هنا هنشوف طبعا في السيتويشن ده بنت بتتكلم مع مامتها والعلاقه ما بينهم عامله ازاي. ده اللي هو التكست. طبعا هو 6 minutes والكلام فيه كتير، فانا هحاول ان انا ابقى اخدكم وقت تاني. طبعا انا عارفه ان الخط ده صغير بس انا لسه بكبره اهو. ده يبقى افضل. تمام. قبل بس ما ادخل على الفيديو ده حابه ان انا اوضح الكلمات اللي تحت، يعني underlined word. I need to clarify the underlined word when I say oral. oral means by speaking بالكلام، شفوي. oral شفوي. حد ما يبقى عندي oral exam مثلا امتحان شفوي. اوكي. oral by speaking. okay. When I say oral communication
it means to communicate, to contact by speaking. إن أنا أتواصل بالكلام. communicate or to contact by speaking. Okay. طيب. Then we have EFL. EFL. It means English as a foreign language. English as a foreign language. Okay. اللي هو اللغة الإنجليزية كلغة أجنبية. ده محور الكورس يعني. I have here no matter. No matter means it's not important. It doesn't make a difference. مش مهم. قلنا no matter who you are. مش مهم انت مين. ما بتعملش فرق. مش اختلاف. تمام. So I have here no matter. It means it's not important or it doesn't make any difference. Right? Then I have here بس كده تقريبا we said issues, ideas or topics or points أفكار أو نقاط مناقشة مثلا. We have issues. Sorry. issues طبعا هي يعني المفروض singular plural. يعني I have issue means a point of discussion. مثلا نقطة مثلا بتكون محور نقاش point of discussion. يعني it has many different meanings. It has many meanings. يعني فيها معاني كتير ممكن تكون مختلفة كمان. point of discussion, a topic or an idea. موضوع أو فكرة or an idea. طبعا الكلمات دي بقى هاجي في الآخر خالص بعد ما نخلص الفيديوز كلها هنبدأ إن احنا نعمل ريبيتيشن لكل الكلمات عشان ما اخدش جزء ويبقى فيه يعني وقت مش مش ضايع يعني. or an idea. Okay. This is for okay. That's what we have here, right? Now let's go to the second video about my mother, my best friend. طبعا انا بحاول ان انا اطلع لكم السبتايتل على الفيديو عشان خاطر الناس تعرف ان هي تقرا وهي بتسمع. يكونوا شايفين الفيديو قدامهم السكريبت في نفس الوقت. وهوقف عند جزئيه معينه مثلا وابدا ان انا اشرح من السكريبت اللي قدامنا. اعتقد ان هي كده ان شاء الله تبقى افضل. Let's start. لو في اي مشكله في اي وقت ابعتوا لي بس يعني if you have any problems anything just send me on the chat of the program. Okay. Let's start.
actually هي here in this video طبعا دكتور يانج she said here this is the oral communication for EFL English foreign language learners متعلمين اللغة الأجنبية كلغة أجنبية. I'm Yang Fang from Department of Foreign Languages and Literature. يعني هي بتقدم نفسها إن هي دكتور في قسم مثلا الآداب واللغات الأجنبية Tsinghua University. The topic of Unit 2 is people in your life. بتقول برضه بتعمل نفس التقدمة برضه الانترو اللي عملها مستر ديفيز في البريفيوس فيديو الفيديو اللي احنا سمعناه قبل كده. People in your life in this unit will talk about how to get along with your our family and friends. ازاي ان انا get along well or get along with to have a friend relationship or يكون في انسجام او harmony يعني to have a harmony in our relationships. يكون في انسجام يكون في توافق. Okay, this is the meaning of get along with our family and friends. Just now Glenn اللي هو Mr. Davis Glenn has introduced the whole unit and I will work together with Tom to explain the main text. You will read aloud with Tom and while you listen to him please think about 2 questions. هي طبعا في الأول بتقول إن هي تشتغل مع توم إن هم يشرحوا المين تكست الخاص بالفاميليز والريليشن شيبس والفريندز والحاجات دي كلها. You will read aloud. هتقرا تتعالي معاه with Tom and while you listen to him وانت تسمعه think about 2 questions. هفكر في سؤالين. ايه هما؟ First, why does she think her mother is her best friend؟ هي ليه بتعتقد ان مامتها هي افضل صديقة ليها؟ Second, in your life do you get along well with your parents؟ في حياتك عموما انت بتنسجم مع اشتغلنا معاه في ويك نمبر 1 في البريفيوس ليكتشر والبري بريفيوس ليكتشر سيكشن نمبر 1. كان هو بيقول التكست مرتين طبعا كان بيقول بسرعه واحنا كنا بنوقف وبنرجع ان احنا نقول وراه ريبيتيشن. في حاله ان هو يقول يعني in this case only repeat after me or read aloud with me في الحاله دي بس انا هبدا ان انا اخد الجزء اللي هو بيقوله واعمل له ريبيتيشن انجازا من الوقت. تمام؟ عشان الناس يعني ايه عرفت ان في ناس يعني بيقولوا لا ده في سرعه في الموضوع. والله يا جماعه احنا مش ماشيين بسرعه، ده بالعكس ده احنا اصلا المفروض النهارده كنا دخلنا في ويك نمبر 3 يعني احنا عندنا 7 ويكس وهم 6 ليكتشرز يعني. تمام؟ يعني 6 محاضرات على 7 اسابيع كل محاضره خلاص اسبوع. فانا ماشيه بمعدل بطيء جدا وهحاول ان انا اسندكم بالبوك ونشتغل منه مع بعض يعني. Anyway, he said here Tom again and today's lecture we're going to read the first or the text first afterwards follow me sentence by sentence. يعني هو هيقول بقى ان انتوا تابعوني جمله هو هيقول يعني هيقرا التكست خلاص وممكن كمان يكررها مره ثانيه وبعد ما يقفل او بعد ما يخلص انا هبدا ان انا بقى اخد التكست ده واعمل لكم ريبيتيشن بعد ما اشرحه اعمل ريبيتيشن عليه in listen and repeat خلاص ونبدا ان احنا نشتغل فيه مع بعض يعني step by step. Okay. Let's start. حد بعت اي حاجه؟ في ناس بعتت سؤال. ممكن تشغلي السماعات عشان صوت الفيديو. والله ما عنديش سماعات بس انا هشوف موضوع السماعات دوت في البريك. لو سمحت لازم نتواصل مع حضرتك مستمع يبقى في اسئله زي الكورس المستوى الاول. طيب عايزين يكون في تفاعل زي كورس المستوى الاول ويكون في اسئله. هو هنا هوت مفيش اكسرسايزز في الكورس ده. الاكسرسايزز انتوا اللي بتحلوها في البيت. بالنسبه للبوك اللي انا هشتغل منه خلاص لما اجي اشتغل منه هيكون في اكسرسايز هسالكم وهفتح واتفاعل معاكم. بس دلوقتي انا كل التفاعل اللي ممكن يكون بيني وبينكم ان انتوا تسالوا حاجه خاصه بالفيديو او كلمه صعبه او كده. مفيش ان هو اكسرسايز نحلها مع بعض عشان كده مفيش تفاعل. بس طبعا في الجزء الاخير من المحاضره اخر ساعه من المحاضره هبدا اشتغل من البوك وهيكون في اكسرسايزز هنبدا ان احنا نشتغل فيها مع بعض. الساعه 1 بالظبط ان شاء الله او مش الساعه 1 يعني نقول مثلا 1:30 احنا نقعد لحد الساعه 2:30 النهارده باذن الله. خلاص هبدا ان انا افتح البوك ناخد منه جزء ان شاء الله. لو في حد هيمشي قبل 2:30 يا ريت يبعت عشان اشوف
عدد الناس اللي هتقعد معايا وعدد الناس اللي مش هتقعد معايا. اوكي طيب let's start. Now we're gonna see. طيب ايناس علي بتقول نص المجموعة عندها دورة تكنولوجي الساعة 1. يا جماعة أصلا ميعاد الكورس لحد الساعة 2. ازاي ندخل حاجة في حاجة؟ فكده عندي حد واحد بس هو اللي هيمشي قبل الساعة 2:30. طيب let's see what does he say. Let's see what is the text is saying here. He said here أول حاجة قالها we are going to read the text first. Afterwards أول حاجة نعملها إن إحنا نقرأ التكست الأول. Afterwards بعد كده follow me sentence by sentence. بعد كده هتبقوا معايا جملة to repeat to read with me. طيب you may feel or you may want to read the text again. أنت ممكن تبقى عايز تقرأ التكست تاني أو النص تاني until you feel comfortable about paraphrasing. لحد ما تحس إن أنت مرتاح أو إن أنت يعني مستريح about paraphrasing the main ideas بخصوص شرح بقى الأفكار الأساسية في التكست أو في النص in English. Okay. طيب comfortable it means to be relaxed يعني تبقى مستريح أو تبقى مسترخي أو مرتاح مثلا أو satisfied لحد ما تبقى حاسس إنك satisfied أو مرضي أو مرتاح بخصوص البارافريزنج اللي هو explaining المين ideas الأفكار الأساسية. فأنا عندي هو comfortable دي relaxed satisfied paraphrasing it means here explaining. Okay. The main ideas in the text. Let's begin. Let's start. My mother
is my best friend. هي أفضل صديقة ليا and I can talk to her about anything. ممكن أتكلم معاها في أي شيء. She helps me through everything. بتساعدني في كل شيء. And you don't have any secrets. ما عندناش أي أسرار ما بيننا. Whenever I feel يعني ما عندناش أي أسرار ما بيننا دي يعني مش بخبي عليها حاجة يعني. Whenever I feel lonely أول ما أحس أو أيا كان الوقت اللي أحس فيه إن أنا وحيدة my mother is the only person I can talk to. أول ما أحس إن أنا وحيدة والدتي أو مامتي هي الشخص الوحيد اللي أنا أقدر أتكلم معاه. My mother has been my best friend for as long as I can remember. طبعا هي البيست فريند بتاعتي اللي أنا ممكن أقدر أفتكر يعني في حياتي كلها إن أنا ما عنديش أي بيست فريند غيرها. And I prefer her company يعني بفضل صحبتها. her company يعني صحبتها. To be together. company means to be together. okay. company ممكن تجيب معنى شركة firm بس إن هي مش جايب معنى شركة هي جايب معنى صحبة. to be together. to be friends. to be friends. okay. I prefer her company over anyone else. أنا بفضل صحبتها على أي حد تاني أو صحبة أي حد تاني. She's kind, intelligent, funny, and a good listener. هي kind يعني لطيفة, لدودة, ودودة, nice. kind, nice, لطيفة, ودودة. Intelligent, smart, يعني intelligent, smart, ذكية. funny يعني she has a sense of humor يعني دمها خفيف مثلا. sense of humor or funny, to be humorous, right? and a good listener, مستمعة كويسة. I can say without bias that I've never met another person more worth being friends اللي هي تحيز. bias معناها تحيز ليها مقابل كذا كلمة أو كلمتين هقولهم. bias اللي هي inclination اللي هو الميل أو النزعة أو التحيز. in favor إن أنا متحيز لشخص معين دي معناها bias. I can say without bias that I have never met another person more worth being friends with. يعني هي بتقول بدون تحيز أنا أقدر أقول إن أنا ما قابلتش حد في حياتي شخص أو ما قابلتش شخص في حياتي أو شخص تاني ممكن يكون مستحق إن هو يكون صديق ليا غيرها. تمام. worth إن هو اللي هي بالتي اتش دي معناها يستحق أو deserve. لكن في worth اللي هي بالاس worth اللي هي سيء أو أسوأ. worth بالتي اتش اللي هي deserve يستحق. هي بتقول يعني I have never met another person more worth being friends with. أنا ما قابلتش شخص تاني يستحق إن هو يكون يستحق أفضل من إن هو يكون صديق ليا يعني إن إحنا نبقى أصدقاء. Sure I've had friends but I just liked my mom more than them. هي بتقول طبعا أنا أكيد عندي أصدقاء بس أنا بحب ماما أكتر من أي حد تاني يعني دي كل الفكرة بالنسبة لها يعني. I didn't feel the need to go shopping with my friends. هي ما حسيتش قبل كده ان هي محتاجه ان هي تروح شوبينج وتشتري حاجات مع اصدقائها او مع اصدقائي. تمام. and I've kept contact with hardly anyone from those years of my life. ان هي حافظت على اتصال هي to keep contact. خلاص لو يحافظ على التواصل مع شخص معين بطريقه يعني تكاد تكون بصعوبه يعني مع اي حد من سنوات حياتها كلها يعني كان صعب بالنسبه ان هي to keep in touch to keep in contact to keep contact وتحافظ يعني كان صعب بالنسبه ان هي تحافظ على علاقتها مع اي حد من الناس اللي مروا عليها في حياتها كلها. To this day I tend to relate better to people decades older than me. لحد النهارده هي عندها رغبه اللي هي tend to. طيب ثواني بس اعلم بس على الكلمات اللي هي لحد النهارده هي I tend to ارغب فيه tend to wants
tend to it means wants to. okay. relate better ان انا اتواصل بطريقه افضل، يعني لحد النهارده انا يبقى عندي رغبه او بشعر او عايز ان انا اتواصل بطريقه افضل. to people decades older than me، مع ناس اكبر مني بمراحل، اكبر مني بجيل مثلا او بحاجه. decades older than me يعني ناس اكبر مني مثلا سنين كتير. يعني انا مثلا كنهله for me as نهله from being a child till now I like to treat and to communicate and to talk with the people who are older than me to give me the experience in life. بحب ان انا اتواصل مع الناس او اتعامل مع الناس اللي اكبر مني ب 20 سنه مش بس ب 10 سنين، وعندهم خبره في الحياه وشايفين الدنيا ماشيه ازاي واخدوا خبرات كتير، فانا بستقي منهم الخبرات دي. يعني من الذكاء طبعا لو كان حد بيقرا حاجه لنجيب محفوظ او مصطفى محمود كمان، يقول لك من الذكاء ان انت تتعلم من خبرات الاخرين من غير ما تقع في الغلط. ده بيبقى افضل شيء على فكره. فده بيبقى هدفي انا كنهله. this is my goal as نهله to communicate with the other people, the older people who are older than me by years, by decades. مثلا ب 10 سنين ب 20 سنه decade اللي هو عقد من العمر مثلا، هو فتره 10 سنين يعني. okay. I've given my mother so much access to me. يعني انا اديت لمامتي او لوالدتي so much access، الحق ان هي تتدخل كتير جدا كل حاجه تخصني. to access to يعني to enter into, to interfere into، يتدخل فيه او to enter into. okay. that it is difficult to me or it's difficult to be myself، اللي هو لدرجه ان هي بقت حاجه صعبه بالنسبه لي ان انا ابقى نفسي. لا، انا في حد معايا بكل حاجه طول الوقت. My friends told me that I'm living in a house without walls or emotional walls. طبعا صحابها قالوا لها ان هي عايشه في بيت ما فيهوش حيطان، والمقصود ان هم قالوا لها emotional walls، ما فيهوش حيطان عاطفيه يعني. At 25 I'm only now learning how to make and maintain friendships outside my family circle. هي بتقول دلوقتي في سن ال 25 انا كل اللي انا بعمله ان انا بحاول ان انا اتعلم ازاي اعمل صداقات واحافظ عليها، يعني to maintain it. عندي نوت make and maintain friendships. طبعا دول two expressions. في حاجه اسمها make friendships اللي هي make friends، ان انا اصنع اصدقاء، ولا يعني to find friends ولاقي اصدقاء. ومينتين friendships اللي هو to keep the friendships، احافظ على الصداقات او العلاقات الصداقه بتاعتي outside my family circle، خارج الفاميلي سيركل اللي هو خارج محيط الاسره يعني. اوكي. انا بس عايزه انزل بسكرول تحت عشان اجيب لكم الكلام من اوله. Feeling that my mom doesn't understand my life has encouraged me to develop a new circle of friends. يعني شعور ان والدتي مش قادره تفهم او مش فاهمه حياتي انا ماشيه ازاي، ده شجعني has encouraged me to develop a new circle of friends، ان انا اطور دايره جديده من الاصدقاء والمعارف. that has nothing to do with her، اللي هي ملهاش علاقه بيها خالص. It helped me to keep some things private from her. ده ساعدني ان انا اعمل صداقات او اعمل يكون ليا بعض الاشياء الخصوصيه things private. To keep some things private، ان يكون ليا خصوصيه واحافظ على ان يكون ليا اشياء خاصه بيا بعيد عنها. اوكي. I started setting boundaries. بدأت ان هي تحط حدود. To set boundaries ان هو to put limits، اضع حدود. احط حدود مثلا في التعامل مع حد، احط حدود مثلا بيني وبين والدتي على حسب سياق الكلام هنا، في ان هي ما تبقاش عارفه عني كل حاجه، كل اسراري، يعني just not to know all my secrets. طبعا انا شخصيا كنهله، يعني انا والدتي الله يرحمها كنت دايما بقول لها كل حاجه يعني، بس ما كانش في اي مشكله خالص، بس طبعا كل واحد ودماغه يعني. طيب for example my mother doesn't know what music I'm listening to. بتقول مثلا على سبيل المثال والدتي ما تعرفش مثلا انا ايه الموسيقى اللي بحب اسمعها. I still feel the urge to tell her, but now there is a voice in the back of my head that reminds me some things need to be mine and only mine. هي بتقول ان هو I still feel
the urge، لازلت بحس بالرغبه والشغف to tell her، ان انا اقول لها كل حاجه او اقول لها ايه الحاجات اللي انا بحبها وما بحبهاش. but now there's a voice in the back of my head، لكن في صوت، في صوت في دماغي. يعني لما اقول مثلا a voice in the back of my head يعني في صوت جوايا، في صوت بيكلمني جوايا. okay that reminds me، بيفكرني، makes me remember some things need to be mine and only mine، يعني في بعض الاشياء لازم تبقى خاصه بيا انا وانا وبس، تخصني انا وبس. اوكي فهنبدا كده هو طبعا نعمل الارج اللي هي يعني الديزاير او الرغبه او الشغف. اوكي ديزاير رغبه. a voice in the back of head or a voice in the back of my head يعني صوت جوايا اللي هو صوت العقل، المقصود بيها the voice of my brain، صوت العقل يعني عقلها بيقول لها كذا. remind to remind someone and to remind yourself، او حاجه بتفكرك to make me remember. remind to make me remember or to make someone remember something، ان انا اذكر حد بشيء معين او اذكر نفسي بشيء معين. طبعا ده كله هكتبه ان شاء الله. by nature of being a great friend and parent، بطبيعة حال إن هي صديقة جميلة جدا أو أفضل صديقة أو أعظم صديقة وأم في نفس الوقت. my mom understands and accepts this، هي طبعا والدتها بدأت إن هي تتفهم الموضوع دوت وتوافق عليه and accept it، to accept to agree on something. okay بحكم إن هي طبعا by nature بحكم إن هي صديقة عظيمة وأم عظيمة، ف my mom understands and accepts this. بدأت my mother أو والدتي بدأت إن هي تتفهم وتوافق على حاجة زي كده، إن يكون ليها خصوصية، يعني إن هي my own privacy. I hope it's a compliment to my mother that her role in my life has always been too comforting and too loving so much, but I had to start keeping a distance from her. أتمنى إن ده يكون مجاملة in my life has always been too comforting، كان دورها دايما في حياتي إن هي كان مريح جدا، too relaxing تمام، and too loving محب، وكان ليها دور محب جدا في حياتي so much بدرجة كبيرة جدا that I had to start keeping a distance from her، لدرجة إن أنا لازم أو بدأت فعلا إن أنا أحافظ إن يكون في مسافات بيني وبينها، مش كل حاجة أقولها لها. يعني هي بتقول، هي خلاص بتقول هنا اهوت ان هي بتقول طبعا اتمنى يكون ده مجامله كويسه لمامتي ان انا اقول الكلام دوت، ان دورها في حياتي كان مريح جدا وكان محب جدا للدرجه اللي خلتني ان انا يعني ما اخبيش عنها حاجه، او سوري ان انا ابدا ان انا ما اقولش عنها او ما اقولهاش الحاجات اللي تخصني يعني. تمام. طيب دلوقتي توم، يعني Tom here is saying now I want you to read after me sentence by sentence. You may want to do this more than twice. بقول ان انا عايزك تقول ورايا او تقرا ورايا التكست sentence خلاص. You may want to do this more than twice. انت ممكن تبقى عايز تعمل ده اكتر من مرتين to make sure that you understand، عشان تبدا نتاكد ان انت فعلا فاهم يعني. Okay. طيب keep distance أو keeping a distance اللي هو يحافظ على المسافة، to fix a limit يعني أحط حدود وأبدأ إن أنا أحافظ على الحدود دي، المسافة دي ما ينفعش إن هي حد يتخطاها يعني. أوكي. طيب هعمل شادو على التكست، هنسمعه تاني من الفيديو ونحاول إن إحنا نقول وراها. هبدأ إن أنا أعمل بوزنج على كل جملة هو بيقولها، يعني هنحاول مع بعض ونعمل ريبيتيشن، وبعد كده هو هعمل لكم ريبيتيشن من التكست نفسه، من السكريبت اللي عندي. اوكي.
فيرشوالي ما علينا. طب نبدأ الأول بالفيديو وبعد كده نشوف موضوع الشادو. هتيجي بعد اوكي. Let's have it. بحاول ادور على الشويس اللي هو يبطئ الفيديو بس انا بطأته والله. My mother is my best friend. Repeat. My mother is my best friend. And I can talk to her about anything. طبعا خلي بالنا ان الكتابه سابقه الكلام اللي هو بيقوله. خلاص انا حاولت ابطئ الفيديو فانا بعمل بوز او ستوب على بعد كل جمله فعشان بس نشتغل مع بعض. خلاص هعمل ريبيتيشن من هنا يا جماعه. الناس تبدا يعني listen and repeat. The doctors and organizers please be sure that your students are quiet. ان students قاعدين هاديين. That they are listening and repeating. ان هم يسمعوني بيرددوا. Please listen carefully. Repeat correctly after me as much as you can. My mother is my best friend. And I can talk to her about anything. Sorry. She helps me through everything. She helps me through everything. Don't have any secrets. And we don't have any secrets. Whenever I feel lonely, my mother is the only person I can talk to. Whenever I feel lonely, whenever I feel lonely, my mother is the only person I can talk to. My mother is the only person I can talk to. Lonely, my mother is the only person I can talk to. My mother has been my best friend for as long as I can remember. My mother has been my best friend for as long as I can remember. نقسمها مع بعض احنا. My mother has been my best friend. My mother has been my best friend for as long as I can remember. For as long as I can remember. And I prefer her company over anyone else. And I prefer her company over anyone else. She is kind, intelligent,
she is funny. Sorry, she's kind, intelligent, funny, and a good listener. Again, repeat again. She's kind, intelligent, funny, and a good listener. I can say without bias that I've never met another person more worth being friends. I can say without bias. I can say without bias بدون تحيز. دي برضو الكلمات دي هنشرحها كده دلوقتي مع بعض. Again, I can say without bias that I have never met another person. That I have never met another person I can say without bias that I have never met another person more worth being friends with. More worth being friends with. Sure, I've had friends. I just liked my mum more. Sure, I have had friends. Sure, I have had friends. Mom more than them. But I just liked my mom more than them. Sorry. But I just liked my mom more than them. Didn't feel the need to go shopping with my friends. I've kept contact with hardly anyone for those years of my life. I didn't feel the need to go shopping with my friends. I didn't feel the need to go shopping with my friends. Again, I didn't feel the need to go shopping with my friends. And I have kept contact with hardly anyone. And I have kept contact with hardly anyone. Again, and I have kept contact with hardly anyone from those years of my life. From those years of my life. To this day, I tend to relate better to people decades older. To this day, I tend to relate better. To this day, I tend to relate better to people decades older than me. To people decades older than me. قول بقى الجملة كلها على بعضها. Say the whole sentence. It's gonna be better for you. To this day, I tend to relate better
to people decades older than me. To this day, I tend to relate better to people decades older than me. And to people decades. I have given my mother so much access to me that it's difficult to be myself. My friend. I have given my mother so much access to me. I have given my mother so much access to me that it is difficult to be myself. That it is difficult to be myself. هو الهدف ان هي بتقول ان هي سمحت لوالدتها ان هي تتدخل في كل حاجه تخصها لدرجه اللي خلتها بقت حاجه صعبه جدا بالنسبه لها ان هي تبقى تبقى هي شخصيتها نفسها. تمام. بقت مامتها مثلا بتتدخل في كل حاجه، في قراراتها، في اختياراتها، في تصرفاتها، فبالتالي هي حاسه ان هي ملهاش هويه او ملهاش شخصيه يعني. Let's complete. Friends told me that I'm living in a house without motion. My friends told me. My friends told me that I'm living in a house without walls. That I'm living in a house without walls. Emotional walls. Emotional walls. صحابها بقى هنا كان الهدف هنا the main here that her friends told her that you don't have any kind of privacy. انت ما عندكيش اي نوع من الخصوصيه، انت عايشه في بيت من غير حيطان، في بيت ما فيهوش حيطان مثلا او حاجه عاطفيه خاصه بيكي انت او حاجه تحاوطك انت كشخص مثلا. تمام. لان كل حاجه انت تعرفها تدخل في كل حاجه، فانت ما بقاش لك شخصيه يعني. This is the whole meaning here. My friends told me that I'm living in a house without walls, emotional walls. Repeat. Again, my friends told me that I'm living in a house without walls, emotional walls. Let's complete. At 25, I'm only now learning how to make and maintain friendships outside of my family circle. At 25, I am only now learning how to make and maintain friendships. Repeat. At 25, I'm only now learning how to make and maintain friendships. Repeat again. At 25, I'm only now learning how to make and maintain friendships. How to make and maintain friendships outside of my family circle. Again, how to make and maintain friendships outside of my family circle. Great. Let's complete. Feeling that my mum doesn't understand my life has encouraged me to develop certain friends that has nothing to do. It's helped me to keep.
feeling that my mom doesn't understand my life. Feeling that my mom doesn't understand my life. Has encouraged me to develop a new circle of friends. Has encouraged me to develop a new circle of friends. That has nothing to do with her. يعني دي حاجة ملهاش بقى علاقة بيها خالص يعني. That has nothing to do with her. That's complete. Keep some things private. It's helped me to keep some things private from her. It's helped me to keep some things private from her. It's helped me. It's here, it means it has helped. لما يكون عندي apostrophe s يا جماعة ووراها فعل في الباست participle أو في التصريف الثالث، خلاص أعرف إن الapostrophe s دي معناها has. Okay? It's helped me to keep some things private from her. Okay, that's complete. I'm very sorry. Time is complete. It's helped me to keep some things private from her. I started setting boundaries. I started setting boundaries. بدأت تحط إيه حدود. I started setting boundaries. For example, my mother doesn't know music I'm listening to. For example, my mother doesn't know what music I'm listening to. For example, my mother doesn't know what music I'm listening to. I still feel the urge to tell her. Now there's a voice in the back of my head reminds me some things need to be mine. I still feel the urge to tell her. And the urge اللي هي desire أو الرغبة أو الاحتياج أو النيد. I'm gonna write it again. I still feel the urge to tell her. But now there's a voice in the back of my head. But now there's a voice in the back of my head that reminds me again, but now there's a voice in the back of my head that reminds me some things need to be mine and only mine. Some things
need to be mine and only mine. By nature of being a great best friend and parent, my mum understands and accepts this. By nature of being a great best friend and parent, again, by nature of being a great best friend and parent, my mom understands and accepts this. My mom understands and accepts this. I hope it's a compliment to my mother that her role in my life has always been too comforting and too loving. I hope it's a compliment to my mother. Again, I hope it's a compliment to my mother. That her role in my life has always been that her role in my life has always been too comforting and too loving. Too comforting and too loving. Her role in my life has always been too comforting and too loving. Again طبعا لما تكون جملة طويلة بقسمها وبرجع أجمعها يعني. Her role, and I say her not her, her role دورها. Her role in my life has always been too comforting and too loving. So much so that I had to start so much so that I had to start keeping a distance from her. Keeping a distance from her. Again, so much so that I had to start keeping distance from her. So much so that I had to start keeping a distance from her. This is for the text. بعد كده هيبدأ إن هو يشرح لنا الكلمات، يعني هيبدأ يشرح بعض الكلمات هنشغلها مع بعض. بس أنا حابة أشوف الأول لو كان في حد سأل في حاجة أو عايز حاجة، لو حد بعت أي سؤال وإحنا شغالين. طيب محدش بعت أي سؤال، كده الدنيا تمام معاكم. طيب this is for repeating the text and now he's gonna start to explain the words. زي ما احنا مثلا بناخد حاجة وبنقول الكلمات ونقول معانيها، هو هيبدأ يشرح معاني الكلمات اللي كان لونها أصفر، يعني the highlighted words into yellow color. He's gonna start to explain it into English. Okay. بعد كده هو هبدأ يعني after that I'm gonna start to explain them again and write them in the word. Okay. Let's see.
let's have it here on the script. He's saying here, now I'd like to explain a few words and expressions. عايز أشرح بعض الكلمات والتعبيرات. Don't worry if you don't understand my Chinese. يعني ما تقلقش لو أنت مش فاهم. My Chinese colleagues will explain more in Chinese. طبعا ده بوجه الكلام للناس اللي هم الصينيين اللي زينا زيهم مثلا بياخدوا الكورس ده. أي حد في العالم ممكن ياخد الكورس ده، تمام، في أي جنسية في أي لغة بيتكلم بيها. فهو بيقول يعني if you don't understand me my Chinese colleagues زمايلي التشاينيز اللي هم الصينيين will explain more in Chinese. هيشرحوا أكتر باللغة. فبيبدأ يشرح إن هو الإيموشنال والز. Emotional walls, an emotional wall is a barrier in our lives. بيبقى حد كده لما اقول مثلا emotional wall يعني الحيطه العاطفيه. يعني مثلا لو هترجمها ترجمه حرفيه بالبلدي كده اقول مثلا جدار عاطفي مثلا، تمام. ده barrier in our lives. بيبقى ايه؟ بيبقى حد كده او limit، حدود او limit، خلاص، that is built by our emotions and how we feel about things. اللي بنبنيه بمشاعرنا احنا وازاي بنشعر تجاه الاشياء او بخصوص الاشياء، تمام. فدي بتبقى حاجه خاصه بينا احنا، جوانا احنا، right. barrier limit. okay. close circle of friends. هو بس كان عايز يشرح كلمة close circle of friends معناها ايه. imagine a big group of people. تخيل مجموعة من الناس in a circle، في دايرة مثلا حواليك. if they are all surrounding you، لو هم كلهم محاوطينك او هم حواليك. they are your circle. هم يبقوا الدايرة بتاعتك. all facing their attentions towards you. كلهم موجهين الاتنشن بتاعتهم او انتباههم تجاهك انت. okay. they are our close circle of friends. هم بيبقوا طبعا الدايرة المقربة ليك أو دايرة الأصدقاء المقربة ليك. and this may only be 5 or 6 people. دوت ممكن تكون طبعا 5 أو 6. يعني أنا شخصيا ممكن يكون عندي مثلا حوالي 5 أو 6 فعلا هم الكلوز قوي، close friends جدا، وهم بتشاور معاهم في حاجات كتير تخصني يعني. okay. فهو ده المقصود. or maybe even only one. ممكن يكون حد واحد بس، ممكن صديق واحد بس يكفي عن العالم كله يعني. there's a voice, this expression, there's a voice in the back of my head. دي معناها that you're thinking aloud, that you're thinking aloud inside your head. انت بتفكر بصوت عالي جوه دماغك، مش بتفكر بصوت عالي بالكلام مع حد، لا بتفكر بصوت عالي جوه دماغك، بتحس انك سامع نفسك، سامع الكلام والافكار اللي بتدور جواك يعني. we all know that inside our heads we have a voice. هو بيقول ان احنا عارفين ان احنا جوه دماغنا بيكون في صوت telling us of our thoughts and our feelings. بيقول لنا افكارنا وبيقول لنا مشاعرنا. so when you say there's a voice at the back of my head، لما تقول there's a voice at the back of my head دي معناها ايه؟ this means that you're thinking aloud inside your head. دي معناها ان انت بتفكر بصوت عالي جوه دماغك and you can hear it almost، وغالبا بتبقى قادر ان انت تسمع نفسك يعني. اوكي. بعد كده بقى تبدا الدكتور تعمل كده conclusion للموضوع كله. Let's listen. After reading up the top, you must have known that one, her mother is her best friend. If not, you may go back to the reading and study this top one more time. Also, Tom has explained the three expressions. I'm sure some of you would like to know more about other vocabularies and expressions. I will explain these vocabularies and expressions in detail and talk about how to use these expressions in the next video. هي هنا تفضلت مشكورة يعني. تقول ايه؟
after reading after Tom بعد ما قريته ورا توم you must have known لازم تكونوا عرفتوا that why her mother is her best friend. طبعا كان في two questions في الأول بيقول لك يعني you have to find the answers of two questions why her mother is her best friend and number two why do you have to make a good relationships with your family and your friendships in your life. ليه لازم تعمل علاقات وصداقات كويسة مع العيلة ومع الأصدقاء يعني. Okay. If not you may go back to the video. لو انت ما عرفتش اجابه السؤال ده او الاسئله دي انت ممكن ترجع الفيديو تاني and study with Tom one more time وتبدا تذاكر مع توم مره كمان. Also Tom has explained 3 expressions. بتقول برضه توم شرح 3 تعبيرات. I'm sure some of you would like to know more about other vocabularies and expressions. انا متاكده ان في منكم اللي عايز يعرف اكتر عن بعض الكلمات والتعبيرات الاخرى. I would explain these vocabularies and expressions in detail. أنا هشرح كل ال vocabularies وال expressions دي الكلمات والتعبيرات. expressions معناها تعبيرات و vocabularies معناها طبعا words اللي هي كلمات اللي words. خلاص. I would explain them in detail and talk about how to use these expressions in the next video. تقول أنا هشرحهم بالتفصيل وإزاي نستخدمهم في الفيديو القادم. طبعا هي in detail مش in details. تمام. طب نبدا احنا بقى نكتب الكلمات بتاعتنا وفي الاخر هنعملها ريبيتيشن وبعد ما نخلص الكلمات ونعمل ريبيتيشن هيبقى ليكم بريك ربع ساعه. البريك ان شاء الله يا جماعه هيكون 12:30 عشان صلاه الظهر وهيكون من 12:30 ل1 الا ربع عشان بس ما حدش ايه يبقى يسال عن البريك. طيب let's have here these words. Get along with, to have a good relationship, to have a harmony. يكون في انسجام. to get along with. طبعا الناس تكون متابعة معايا عشان بعد ما اكتب يعني you have to be continued. You have to continue with me. You have to follow up me. لما اقول follow up me يعني تابعوني. follow up me. Okay. I hope that you are following up me. I'm gonna write the meanings of the words. هكتب معاني الكلمات. After that بعد كده we're gonna have a repetition, listen and repeat, but after writing the meanings of the words. So we have here to get along with, to have a harmony, يكون في انسجام, to have a good relationship, يكون في علاقة كويسة with your friends, with your parents, your father, your mother, your sister, your brother, anyway, to have a good relationship. Okay. Comfortable, relaxing. Comfortable, be comfortable, to be relaxed, to be satisfied. تبقى مرضي، تبقى مرتاح. طبعا هي معناها ان هو تبقى مرضي او satisfied في التكست ده، في السياق ده، في النص ده، لكن هي عموما معناها to be relaxed، تبقى مرتاح يعني. comfortable. خلي بالنا يا جماعه من حاجه، الكلمه دي in the American accent to say comfortable without OR. الامريكان accent ما بنطقش الOR في الكلمه ديت. I don't say comfortable. No, in the American accent to say comfortable, right? In British accent البريطاني comfortable, but here comfortable, and this is an adjective. Means to be relaxed and satisfied. Right? Okay. Paraphrasing the main ideas. Paraphrasing يعني explaining، يعني شرح. Paraphrasing. means explaining. Or clarifying، توضيح. Okay.
طبعا هي كلمة company in general معناها firm أو شركة، بس in this text when I say I prefer her company يعني to be together، يعني صحبتها to be together. company means being together، إن احنا نبقى مع بعض، الصحبة. I'm gonna have it here. In general, company as a noun يعني firm in general، firm شركة. okay. general meaning ده المعنى العام. لما أكتب general meaning يعني المعنى الإيه؟ العام. right؟ طيب. and when I say here in this text company as a noun in the text it means being together. okay. this is text meaning معنى الموجود في النص. okay. kind, intelligent, funny. طيب ناخدهم كده مع بعض. وثلاث كلمات. So I have here kind. This is an adjective, means nice. nice لطيف. nice, friendly, ودود. okay. Then I have here intelligent. This is another adjective. It means smart. right. Then I have funny. The third adjective حد مرح دمه خفيف. So we say having a sense of humor يعني دمه خفيف مثلا humorous مرح humorous. humorous or having a sense of humor دمه خفيف يعني في مرح. pious and worth. طيب okay. I have here pious. pious here it means inclination أو in favor أو tending. يبقى في عندك ميل أو تحيز أو انحياز لشيء أو لشخص. okay. say here inclination. this is a noun برضو اسم. inclination or in favor تحيز أو انحياز. طيب worth means deserve يستحق. this is a verb. deserve يستحق. right. kept contact أو to keep contact to keep in touch مثلا. حد يقول لك مثلا keep in touch خليك على تواصل. تمام. أنا عندي هو two expressions جداد النهارده طبعا من ضمن كذا حاجة خدناها جديدة. keep contact هي when I say the same when I say keep in touch. بس keep in touch دي يعني مثلا يعني for example
my friends and I've kept contact with hardly any more of my life. يعني keep in touch دي أو kept contact keep in touch ممكن تبقى informal شوية، يعني حاجة غير رسمية، تمام؟ بس anyway I have kept contact and keep in touch. Both of them means to be communicated from time to time or the most of the time. يبقى في تواصل. Okay? To be communicated the most of the time. يبقى تواصل واتصال to be communicated the most of the time. Right? Tend to means want to. Okay? I have here tend to, I'm sorry. I have tend to, it means want to, right? Then I have people decades older than me. طب ناخد أول كلمة decade هي ليها نطقين على فكرة، ممكن نقول decade وممكن نقول decade، بس decade American accent، decade British. Anyway, decade it means the period of 10 years اللي هو العقد، فترة ال10 سنين. ممكن تبقى مثلا العشرينات من العمر مثلا، أو الثلاثينات من العمر، أو الأربعينات من العمر. ممكن يكون مثلا في العقد السابع من عمره، في العقد الخامس من عمره، وهكذا. اوكي؟ أو ممكن مثلا تبقى مثلا 1920s مثلا، اللي هي فترة العشرينات، 1970s فترة السبعينات. اوكي؟ فديكت the period of 10 years، العقد فترة ال10 سنين ده. The period of 10 years. Okay? Then I have people decades older than me. صح كده؟ people decades older than me. It means here people older than me by more than 10 years. أكبر مني بأكتر من 10 سنين مثلا. تمام؟ People older than me by 10 years or more. أكبر مني بأكتر من 10 سنين أو أكتر. Right? Then I have access to me، يعني so much access، يعني access اللي هو جاي بمعنى interfering أو تدخل. Okay؟ So I have here straight. When I say access, it means here يعني ال accessibility أو ال permission to enter. بس هي access اللي هو يعني هقول مثلا في سياقها هنا في المعنى كناون general meaning permission to enter اللي هو الإذن أو السماح بالدخول مثلا. This is general meaning، دوت المعنى العام. لكن معناها هنا بقى في التكست إيه؟ The meaning of access in text. As noun, it means to interfere in my personal issues، يعني تتدخل في خصوصياتي أو الحاجات الخاصة بيا، الحاجات الشخصية. تمام؟ to interfere in or to interfere into my personal issues، يعني تتدخل في كل حاجة تخصني مثلا. Okay? This is meaning in text or text meaning. معناها في النص يعني. سياق المعنى عموما.
Okay. Make friendships. To make friends يعني. Make friendships. To make friends. To find new friends and make friends. Make friendships. To find ألاقي مثلا and make new friends. Right? Maintain. Maintain, it means keep. مش بس ان انا الاقيهم واعمل صداقات وخلاص على كده، لا لازم احافظ كمان عليهم ان هم ناس كويسين فعلا يعني. Maintain to keep. Right? Setting boundaries احنا قلنا ايه؟ To put limits. احط حدود. معلش شويه كلمات كتير قوي النهارده، بس والله دي مصلحتكم انتوا اللي هتستفيدوا يعني، ده حاجه ليكم انتوا. اتمنى الناس تستفيد من الكلمات دي، وان شاء الله نبقى نوظفها في اللي احنا هناخده برده من البوك النهارده يعني. So I have here setting boundaries. Or I say مثلا الاكسبريشن اصلا اللي هو set boundaries as a verb. It means to put limits. احط حدود. اوكي اي حد مش عايز يتدخل في حياتي ف I have to set boundaries يعني. طيب a voice or urge at first. The urge, the desire, the need, الرغبة أو الاحتياج لشيء معين. Urge, the noun, means desire or need. Okay. A voice in the back of my head. دي معناها ايه يعني؟ A voice at the back of my head. It means here the loud voice of thoughts and feelings in the head، اللي هو الصوت العالي للأفكار والمشاعر جوه ايه؟ الدماغ. in the brain، في العقل أو في الدماغ من جوه. The loud voice of thoughts and feelings inside the head. اللي فاتح المايك يا جماعه لو سمحتوا اقفلوا. inside the head or the brain، جوه الدماغ او جوه العقل يعني. اوكي طيب remind. بقول reminds me، ممكن اقول مثلا remind دي ان انا حاجه بتفكرني او بفكر حد يعني. we have here the verb remind as a verb. It means to make someone remember something. اذكر حد بحاجه بشيء. or to make myself remember something. اذكر انا نفسي بشيء او something remembers me، حاجه بتذكرني. something makes me remember. اوكي طبعا هي دلوقتي بقت مش عايزه اخد منكم البريك بصراحه. نشوف مين بعت ايه. kind adjective not and
please correct it. حاضر. دكتور نور في دمنهور بعدين بتقول لي kind هي adjective مش and، وانا قلت kind adjective بس ممكن تكون كتبت and صححها. حاضر. استاذ عبد الله الشتاني الاتصال قطع من اول الكلمات. طب ممكن تعمل تشيك عندك، انا عندي كل الناس شغاله متابعه معايا كويس الحمد لله يعني، اللهم لك الحمد. بس كده كده احنا اصلا هنعيد الكلمات في الريبيتيشن، هعمل ريبيتنج ليها يعني. وحاضر يا دكتور نور في دمنهور، انا هصحح لك الكلمه بتاعت الادجكتيف. معلش هو بكتب بسرعه فممكن تكون طب ما هي funny kind adjective اهي. حاضر حاضر يا دكتور. اللي هتيجي لا اسمعني بس. تمام كده حبايب كده يا دكتور نور. طيب دلوقتي في بريك ان شاء الله ربع ساعه خلاص. بعد البريك باذن الله هنبدا ان احنا نكمل بقيه الكلمات من اول كلمه accept. معلش الكلمات خدت مننا وقت شويه. هنكملها باذن الله وهنعمل عليها ريبيتيشن، وبعد كده هو نكمل في الفيديو اللي بعديه، ونحاول باذن الله ربنا يبارك في الوقت. وان انا يعني عايزه بس او نفسي اشتغل لكم جزء من الكتاب بس يدعم اللي احنا بناخده، مهم جدا. لان احنا يعني هقول لكم على حاجه، احنا المفروض ان لما هنشتغل النهارده مثلا من الفايل ده من البوك اللي هو فايل 4A، هلاقي عندي ان هو برضو بيتكلم في الفاميلي والفريندز وبيديني فوكاب، وهناخد حاجه اسمها البوسيسيف ادجكتيفز اللي هي صفات الملكيه، والبوسيسيف اس اللي هي اسم الملكيه. انت فرق من دي ومن دي. فانا ضروري جدا اشتغل معاكم حاجه زي كده النهارده او عموما في الكورس يعني. فمعلش البريك هيبقى لحد 1:15، وبعد كده هنشتغل من 1:15 ل2:30. واتمنى ان محدش يتاخر عن البريك، واتمنى ان محدش يقول لي انا همشي قبل الساعه 2، لان احنا ميعادنا الساعه 2 وفي ناس بتقول احنا عندنا تكنولوجي الساعه 1، فدي مش مسؤوليتي. احنا الكورس لحد الساعه 2، لو هنزود لحد 2:30 فده عشان خاطر اعوض الوقت اللي انا اخدته منكم من لحد الساعه 10:30 عشان خاطر كان في مشكله. خلاص. فان شاء الله باذن الله الدنيا تبقى ماشيه زي الفل معانا وتبقى كويسه. take your break. you have 15 minutes for the break. عندكم 15 دقيقه، ربنا يوفقكم يعني. enjoy your break. هرجع لكم بقى ان شاء الله بعد ربع ساعه. خلاص البريك خلاص خلص. البريك اهو. اكتبك صور دلوقتي كده. وانا عشان اصور بتاعتي تبعت لها الصور دي، قول لها اسمها لسه حضرتك تقول ليه؟ ها؟ الصور دي عشان تقول لها احنا بصور اسمها لسه حضرتك. محمد خالد ما خافش ليه؟ مين؟ محمد خالد. محمد خالد مين؟ ربنا يبارك. طيب اصل حتى مصور الجواز